انا عالية بنت يتيمة، والديا ماتوا وانا صغيرة، بقيت مع جده سنين طويلة حتى مرضات. دخلت خالتي باش تقابلها حيث كانت عايشه على برا هي ولادها وراجلها، ولكن مني قررت تدخل حتى راجلها دخل حيت عنده المشاريع ديالو هنا في المغرب. هكاك كان مقابل شغالهم اللي على برا. دخلت غير هي وراجلها. انا خالتي ما كنتش كنشوفها بزاف، كنت كنشوفها غير في العطال مني كانت كتجي عند جده. حتى والديا ما عقلتش عليهم، كنت صغيرة بزاف باش ماتوا. جات خالتي ومشينا انتقلنا عشنا معاها في واحد الفيلا اللي كانت كبيرة وكان كل شيء متوفر، واصلا هي عمرها نساتنا، واي حاجة كنا كنبغيوها كانت موفرها لينا انا وجده، واخا ما عمرنا طلبنا شي حاجة وما كناش عندنا بزاف ديال التطلبات، كنا عايشين على قدنا وعاجبنا الحال وحامدين الله وشاكرينه. واخا بغات ديرنا الخدامة ولكن جده ما بغاتش، حيت كتبغي كلشي ديرو بيديها، راكم عارفين الناس القدام. جده كانت اعز ما عندي، كانت هي كلشي، كانت هي العينين اللي كنشوف بيهم، وحتى انا كنت عزيزه عليها بزاف، وكانت اي حاجة بغات ديرها كتشاور معايا. الله يرحمها راه ماتت دابا، وقبل ما تموت وصات عليا خالتي اللي سميتها رشيده، وصاتها عليا وقالت لها ما بغيتش عالية طرا ليها شي حاجة وانا ماشي معاها، وبغيتك ديريها في عينيك، وداكشي اللي دارت الحمد لله. ما تخلاتش عليا خالتي وبقينا عايشين انا وياها حتى النهار اللي دخل ولدها، ولد عمتي كان سميتو عصام، دخل من على برا باش حتى هو يستقر في المغرب، حيت قالت له خصك تدخل، واخا هو ما كانش باغي ولكن كيحترم مو بزاف، وقرر باش يجي يدخل المغرب. نهار اللي جا كان كيشوف فيا شوفها ناقصه، ما عرفتش علاش، كان ما عجبو حال، وحتى سلام بزاف باش كيقولها لي حتى كتشوفو خالتي وكيحشم. اما راجل خالتي الله يعمرها دار، عمرني شفت بحالو، ما عمرو قال له شي حاجة ولا قلقني او داير لي اكثر من بنته. عندي بنت خالتي اللي سميتها حنان، هي الوحيدة عندهم، مزوجه ووليداتها، ولكن بقات ساكنة على برا، ما جاتش المغرب حيت صافي اسات العائلة ديالها تما. اما انا خديت الباك ودابا انا عندي العام الثاني في الكلية. بقيت عايشه هكاك موده وانا كنفكر غير في القراية وصافي، حتى لواحد النهار جات عندي خالتي وقالت لي بلي راه خصني نتزوج، وبيمن بولدها، ولدها عصام. انا ما بقيت فاهمه والو، بقيت غير كنشوف فيها ومصدومه من هاد الهضرة، حيت ما عمري توقعت بلي غادي نتزوج بيه، واصلا هو ما كيحملنيش، كيفاش بغاتني نتزوج بيه؟ ما بقيت عارفه والو، ما بقيتش فاهمه شي حاجة. حتى قالت لي بلي راها غادي تمشي للحج هي وراجلها، وخصها تخليني في امان، وما يمكنش تخليني مع عصام وحنا ما مزوجين ما والو. واصلا جده كانت موصياها باش نتزوج انا وعصام هكا باش تضمن المستقبل ديالي، وهي دارت بوصيتها. انا بقيت غير مخرجه عيني فيها وما فاهمه والو، جاتني صدمة، ما تقبلتش هادشي، حيت انا ما نبغيش شي واحد يكون قبل بشي حاجة وهو بزز عليه، وسيرتو في الزواج. ما لقيت ما نقول، ما لقيت حتى شي حاجة نقولها لخالتي، وهي الفضل ديالها كبير، راها ما خلات ما دارت على ودي، بقيت غير ساكته. اما هو اللي ما تقبلش هادشي، واصلا انا عاد عرفت على علاش كان كيشوف فيا ديك الشوفه الناقصة؟ هو اصلا كان جاي غير على هادشي، وهذا الموضوع كان عارفه من شحال هذا، داكشي علاش ما كان كيحملني، وانا اصلا ما كنتش عارفه، ودابا عاد فهمت كلشي. درنا عرس كبير وعرضات خالتي على بزاف ديال الناس، فرحت بينا وجات بنت خالتي اللي على برا. مهم دوزنا عرس زوين بزاف، ولكن ما كنتش فرحانة فيه، ما كنتش انا هي ديك العروسة اللي عاجبها الحال، وحتى عصام ما كانش فرحان، حتى هو ما عجبو حال، وحتى هو ما باغيش هاد الزواج. من نهار تزوجنا بقينا اسبوع مسافرين، رجعنا للدار. كانت ديك الساعة خالتي قريبه تمشي للحج، مشات وغير مشات هي مشى حتى هو، وقال لي بلي غادي يخلي ليا الفيلا كاملة ندير بها اللي بغيت. شبعني معيور وقال لي بلي عمره ما غادي يعترف بيا كزوجة، وعمره ما غادي يديها فيا، وما خصنيش نحلم بلي انا شي نهار غادي نكون انا وياه تحت سقف واحد ونكونوا مزوجين ديال بصح، او لا جامعنا سقف واحد. خليته على راحته حيت ما عندي ما ندير. انا اللي كيهمني دابا هي قرايتي، بغيت نقرا، بغيت نوصل لداكشي اللي في راسي، وانا ما كيهمنيش حيت انا ما غاديش نصغر راسي على قبله هو. دا الشهر ورجعت خالتي، عاد رجع تعاملنا فحال لي ما وقع حتى شي حاجة، وفحال لي حنا كلشي مزيان وكلشي هو هذاك، وحتى شي مشكل ماشي بيناتنا. بقينا هكاك مده، ودابا تحولت لداري جديدة باش هكا يدير اللي بغا، ما كيجيش، ما كيطلش عليا، ما كنشوفوش. دابا حنا تقريبا شهرين وحنا مزوجين، وهذه هي القصة ديالي من الاول. خليوني دابا نوصف لكم راسي. المهم انا زهره وعينيا زرقين، حجباني مقادين ونيفي منقاد، فمي صغيور وغوز، بشرتي بيضاء وحنيكاتي حميمرين، la taille ديالي اللي مقاده وبارزه من المناطق الانثوية، رجليا صغيورين، او حتى الطول ديالي ما طويلاش بزاف. وهذه هي انا، وهذه هي عالية. كانت واقفة في الكوزينة مع البنات، شفتها وحده وهي تقول مدام عالية. نعم نسرين، شنو تفضلي؟ واش هاد الطباصل ولا هادو؟ شنو نحطو؟ نحطو هادو. صافي يا كلشي واجد، كلشي واجدة مدام عالية. ابتسمت ليهم وخرجات وهي غاده جاية وما عارفه ما دير. شوية صونا ليها التليفون، غير شافت شكون كانت الخالة ديالها، هي تجاوب الو خالتي. سلام سلامه بنتي، كي دايرة؟ لا باس الحمد لله. ايوا راه غير شوية وغادي نجي، غير سمحي لي تعطلت، قلت لك غادي نجي بكري. ماشي مشكلة خالتي، خدي راحتك، الدار دارك. واش غادي تشاوري معانا؟ ايوا فينا هو واحد عصام؟ عصام راه مازال في الخدمة، قال لي محال يجي بكري هذا النهار. ايوا الله يعاونو. ايوا المهم انا ما هضرتش معاه حتى تهضري معاه نتيا، وقولوا راه ماماك غادي تتعشى معكم اليوم. صافي واخا خالتي، انا غادي نقولها له باش يشوف الا قدر يجي. يلا بنتي الله يرضي عليك. امين امين خالتي. حتى التليفون وبقات كتحك في راسها، شنو غادي ندير دابا؟ ما كيجاوبش هاد الزمر. اوف انا صافي غادي نعاود لخالتي كلشي، انا وياه ما تفاهمناش. قال لك غادي تمشي الحج وتخليني بوحدي معاه، وخافوا علينا. اش غادي يخافوا؟ هو اصلا ما كانش كيشوفني. يا ربي. بقات كتشوف شوية، هو تسمع تليفونها كيصون، كان عصام. هزات التليفون هي تقول الو، هو اللي هدر بنبره رجوليه وهو يقول الو مالكي، اش كاين؟ علاش مصدعاني؟ راه ما عيطلكش على شي حاجة، ولكن راه خالتي غادي تجي عندنا اليوم. شنو؟ غادي تعشى، وراني قلت ليها بلي عندك الخدمة ومحال تجي صافي، ولكن الاحسن تجي، راه خالتي هادي شحال ما شافتك وما كتمشيش عندها، واصلا ماشي من الادب والصواب شي واحد يجي عندك للدار وما تكونش. يلا بسلامه. هادشي اللي قال ليها وقطع التليفون. اما هي اللي عاد ارتاحت من جاوبها وقدرت تقول له داكشي باللي ماماه راه جاية وحتى الاب ديالو. حطات تليفونها وطلعت باش توجد راسها. لبسات واحد القفيطين اللي كان في ال rose، كان simple وفيه شي طريزات. قدات شعرها وصايباتو bouclé ودارت ميك اب خفيف بين الملامح ديالها اللي زعرين. هبطات كتمشى. دابا نخليوها ونمشيو عند البطل ديالنا اللي كان جالس في البيرو ديالو حتى دخل عنده الصديق ديالو رشاد اللي خدام معاه. غير شاف فيه هو يقول يلا مشينا صاحبي. ناض عصام من بلاصتو، خدا la veste ديالو واغراضو الخاصة وخرج. شاف في la secrétaire هي تنوض وقالت مسيو عصام راه عندك اجتماع مع الجوج. هو يشوف فيها وقال الغي المواعيد ديال العشية ما غاديش نكون. يلا غادي تهضر معاه وما تسوقش ليها وزاد. مشاو نيشان لواحد ال restaurant اللي عندهم فيها الاجتماع. لقاو الشركاء ديالهم كيتسناوهم، بقاو كيهضروا في الخدمة. غير سالاو الاجتماع تغداو مجموعين وكان كلشي فرحان بداكشي اللي وصلوا ليه. اما عصام اللي كان كيفكر غير في العشاء اللي تابعو مع العائلة ديالو، بقى كيشوف فيه رشاد وهو يقول وفين صاحبي شفتك ما بقيتيش معانا، فين مشى عقلك؟ هو يشوف فيه البطل ديالنا وهو يقول لا والو، غير عندي شي حاجة شغلاني. ايوا مزيان، ياك ماشي وحده جديدة هادي اولا نسيت انت راجل مزوج. ايوا شنو غادي نديرو؟ غادي نخرجوا اليوم؟ هو يشوف فيه عصام وقال اليوم لا ما غاديش نخرج، عندي ما يدار. ايوا مزيان صاحبي، المهم كي درتي مع ديك ختنا؟ عصام اللي ناض من بلاصتو وشاف في صاحبو بنص عين هو يقول من امتى وليت كنعاود لك على حياتي الخاصة؟ ديك الساعة رشاد بقى غير كيشوف وكيضحك، حيت ما عمر عصام هضر له على شي بنت ولا عاود له عليها ولا شنو طرا بيناتهم. هو من النوع اللي كيخلي اي حاجة لراسو حيت عارف اش كيدير وحتى شي واحد ما يقدر يضحك عليه. بقى غادي حتى تبعو رشاد وجمع الوقفة وخرجوا من تما وكل واحد ركب على السيارة ديالو. عصام اللي مشى نيشان l'appartement ديالو. اما بطلتنا فكانت جالسة وكتشوف شي حاجة في اللابتوب على حسب القراية، حتى سمعت الباب كيتحل. كانت جالسة في ال canapé وكتقرا، هزت عينها مني شافت الباب كيتحل. هو يدخل، شافت فيه وعاودت هبطات راسها حتى موقراه وعطية اتساع. هو اللي غير شافها عجبته بزاف بديك القفيطه اللي لابسه وشعرها اللي كان مطلوق. بقى كيشوف فيها فحال اول مرة كيشوفها، ما بغاش يبين ليها. بقى غادي كيتمشى، داز من حداها وما هضرهاش وحتى هي ما هضراتوش. مشى نيشان للغرفة ديالو وسد الباب، خدالو دوش وخرج من الغرفة. من نسمع الام ديالو جات، بقاو جالسين. هو اللي بقى جالس وكيشوف التليفون ديالو. دارت فيه الام ديالو هي تقول ولدي مالك شفتك ما عجبتينيش، ياك لاباس؟ واش عندكم شي مشكل في الخدمة؟ شاف فيها وهو يقول لا ما كاين والو، ما كاين لا مشاكل لا والو، ولكن عندي شي خدمة خصها تقضى. هي تقول اي والله يعاونك وليدي. هو يشوف فيها وهو يقول ولكن الوليد شفتو ما جاش. راه تلقى مع واحد صاحبه من بعد غادي يجي. حرك لها راسو ما قال والو. هي اللي دارت عند بطلتنا وهي تقول عالية ايوا كي غادا مع القراية؟ هي اللي ابتسمت وقالت الحمد لله خالتي كلشي غادي مزيان. ايوا انا ما نخافش عليك راني عارفاك، تبارك الله عليك، الله يحفظك وينجيك. شافت فيها وهي تقول امين امين خالتي. ايوا ياك ما بنتي عندكم شي امتحانات وانا جاية مبرزطاك؟ هي تشوف فيها بطلتنا وهي تقول لا لا ما تقوليش هادشي يا خالتي، اصلا نتيا دارك هادي اجي فوق ما بغيتي، والامتحانات يلا دوزناهم، دابا غادي نديرو stage. هي تشوف فيها رشيده وهي تقول ايوا stage ماشي مشكل، بعدا راه غادي ديريه في الشركة. ديك الساعة هز راسو عصام وحتى عليا شافت فيه، بقى كيشوفوا في بعضياتهم. هي تقول لا من الاحسن نديرو في شي بلاصة اخرى من غير. هي تقول اويلي يا بنتي اش كتقولي، واش سمعتيها عصام اش كتقول؟ عصام اللي هز راسو وبقى غير كيشوف هو يقول لا راه هضرنا في هادشي، راه غادي ديرو في الشركة. هي اللي بقات غير كتشوف، سرطات ريقها بصعوبة وهي تنوض. المهم انا غادي نشوف البنات فين وصلوا. هي تقول لها رشيده ايوا صافي يا بنتي سيري. غير خرجات ناضت وقفات ومشات حدا عصام. هي تقول ولدي مالك، واش مخاصم مع مرتك؟ شفتكم ما عجبتونيش. هو اللي سقط في الجلسة وهو يقول لا عادي علاش؟ ايوا ما نعرف، انت وياها ما كتهضرش بزاف وغير ساكتين، ياك ما كاينه شي حاجة وانا ما عارفاهاش، غير قول لي يا ولدي، ولا ياك ما مازال ما تفاهمتو، راه نتوما مده وانتوما مزوجين زعما. هو اللي طلع فيها راسو وهو يقول 3 شهور، 3 شهور الوالدة ماشي مده طويلة. هي اللي بقات كتشوف فيه وعرفات بلي كاين شي حاجة ماشي هي هذيك. هي اللي حركت له راسها وقالت ايوا دابا ولدي دابا مع الوقت غادي تفاهموا وتزيدوا تفهموا بعضياتكم وتوليو تفاهموا غير بالعينين. هو اللي حرك ليها راسه وقال ان شاء الله ان شاء الله الوالدة. ناض واقف هو يقول هاني جاي، ومشى نيشان الكوزينة لقاها واقفة او كتهضر مع البنات. هو يقول عليا اجي بغيتك. مشى نيشان البيت وتبعاتو، يلا دخلات وزداتو. هو يدور عندها وبقى كيشوف فيها. هو يقول ياك ما قلتي للوالده شي حاجة؟ هي اللي شافت فيه وقالت شنو؟ ولكن علاش كتقول هاد الهضرة؟ الوالدة شفتها فحال شاكه في الموضوع بلي انا وياك ما بيناتنا والو، وراه سولاتني شنو؟ ولكن علاش غادي تسولك؟ كيفاش علاش؟ كتشوف كل واحد كيهضر بوحدو او انت غير كتفسفي في الهضرة. وكيفاش الموضوع ديال stage اللي ما قلتيليش؟ هي تطلع فيه راسها وهي تقول شنو؟ عاود شنو قلتي؟ علاش انا وياك شنو بيناتنا؟ ياك كل واحد في جيه، ياك انا في الدار وانت ما كتجيش كاع، اولا دابا عاد بالك stage وقرايتي وشنو كيتسناني؟ من ديما كنت بوحدي ومن ديما انا اللي كنقاد كلشي راسي. فين عمري قلت لك دير ليا شي حاجة؟ واصلا فين عمرك سولتيني على شي حاجة؟ اولا شنو ناقصني؟ اولا شنو بغيت؟ اولا واش خصني شي حاجة؟ دابا عاد كتحكم اسيدي، كل واحد يديها في راسو. ومن النهار الاول حنا مفاهمين، ومن النهار الاول انت اللي حطيتي هادشي كامل وانا وافقت، حيت انا وياك ما عمرنا غادي نتفاهموا، انت في جيه وانا في جيه، ومن الاحسن نبقاو هكا حتى نلقاو شي حل، او ديك الساعة نحطو كل شيء قدام امر الواقع، وما كاينلاش نزيدو نكذبوا على العائلة ونمثلوا عليهم بركة. انا عييت ما بقيتش قاده. الا انت كنتي عندك الدنيا هانيه، انا لا، هادشي متقل عليا بزاف او ما مرتاحاش فيه. من الاحسن كل واحد يشد الطريق، ولكن ماشي دابا. المهم بالنسبة لل stage ماشي obligé نديرو عندك في الشركة، نقدر نقلب على بزاف البلايص ماشي مهم. لا stage غادي يدار في الشركة، او انتي ما غادي تمشي حتى لشي بلاصة اخرى. واش مفهوم؟ فهمت، ولكن راه حنايا أربعة ماشي غير أنا بوحدي، وكاملين خصنا نديرو stage في شركة وحدة. هو اللي شاف فيها وقال ماشي مشكل، فوقاش عندكم stage وفوقاش خصكم تدفعوا ليه؟ هي تقول ابتداء من الأسبوع الجاي. واخا نهار اثنين توزو عندي وغادي نشوف كل شيء. واخا صافي شكرا. لا بغات تخرج، هو اللي شدها من يدها، هي اللي هبطت عينيها. نيشان شافت في يديه اللي شاداها وعاودت طلعت فيه راسها وهي تقول شنو؟ هو اللي بقى كيشوف فيها وطلعها ونزلها وهو يقول تعاملي عادي، ما تبيني حتى شي حاجة. حركات له راسها بلا ما تهضر ولا تتكلم وخرجات. مشات للصالون لقات احمد جا، هي اللي سلمات عليه وهي تقول سلام عمي، كي داير؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ سلامه بنتي، الحمد لله كلشي مزيان، وانتي قرايه مزيان؟ كلشي مزيان الحمد لله. وابتسمات او تمات خارجه باش تقول البنات يوجدوا طبله ديال العشاء. حتى رجع عصام او بقى كيهضر مع الاب ديالو في الامور ديال الخدمة، حيت مرة كيشوفوا الا كانت عندهم شي خدمة هما بجوج. بقاو جالسين جلسه عائلية وعاد خرجوا باش يتعشاو. جلسوا كياكلوا وكيهضروا مجموعين دايرين فحال شي عائلة، حتى ابطالنا كيهضروا او ما بينوا حتى شي حاجة. رشيده اللي بقات كتشوف فيهم بجوج كانوا كيبانوا منسجمين وجاو مع بعضياتهم. سلاو العشاء او جلسوا كيشربوا القهوة حتى جا الوقت اللي غادي يمشيو فيه. بطلتنا اللي قالت لهم باللي يجلسوا باش يباتوا شاف فيها عصام وبقى مخنزر، اما هي اللي متوقعتش ليه وبغات دير الصواب. حتى شافت فيها رشيده وهي تقول ايوا بنتي انا غادي نبات معاكم، راه توحشتكم بزاف. حتى عصام ما بقاش كيطلع ليا بحال الموالف، حتى التليفون كيجي صعيب. بطلتنا اللي بقات كتشوف فيها وتصدمات، حيت كانت متاكدة باللي ما غاديش تقبل تجلس وخصها ترجع للدار، ولكن تفاهمات مع احمد من قبل باش غادي تبقى مع عصام وعاليه شي يامات باش تشوف زواجهم واش كاين شي مشكلة فيه ولا لا. بطلتنا اللي دارت كتشوف في عصام، اما هو اللي ما فهم حتى شي حاجة و بقى غير ساكت، تعامل عادي وبقاو كيهضروا. بقاو جالسين شوية عاد ناض احمد باش يمشي، واخا قالوا له يبقى ولكن ما بغاش يزيد يتقل عليهم، واصلا كيرتاح في دارو. مشى الحاج احمد وبقات غير لاله رشيده المساعدة اللي قادات البيت ديال الضياف وكل شي وجداتو. عصام اللي مشى بعد ما قال الام ديالو تصبح على خير مشى للغرفة وبقى غير جالس. اما بطلتنا اللي بقات جالسة شوية مع خالتها وعاد مشات للغرفة وهي متاكدة باللي رشيده شكات في شي حاجة، غير دخلات وسدات الباب شافت فيه وقالت شنو غادي نديرو دابا؟ هو اللي ناض واقف وزاد لعندها وهو يقول شنو غادي نديرو؟ قولي انتي شنو درتي؟ هي تقول كيفاش شنو درت؟ خالتي راه ما غاديش نديروها بيها، واصلا باينة شاكه في شي حاجة انا كنعرفها مزيان. هو اللي شاف فيها وقال شكون اللي دار ليها تشك من غيرك؟ كنت عملتي عادي ما كانش غادي تشك. شنو دابا؟ واش الغلط ديالي زعما؟ شوف انا ما درت والو، واصلا من الصواب دابا الليل نقول لهم يباتوا معانا او لا. هو يقول انا ما قلتش هادشي ولكن صافي سكت. شنو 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 بغيتيني ندير؟ واش هادشي زعما عندك سهل تمثل على شي واحد او حياة كاملة كذوب؟ هو اللي بقى كيقول ما عندنا ما نديرو دابا، مهم هاد الليلة غادي نباتو هنا حتى الغدا ونشوفو كيفاش غادي نباتو هنا انا وياك زعما. هو يقول وشنو في نظرك؟ شنو بغيتي؟ بغيتيني نخرج برا ولا بغيتيها عاد تاكد بلي انا وياك ما مزوجينش ديال بصح؟ صافي فهمت. اليوم غادي نقبلوا بهادشي وما عندنا ما نديرو. حرك ليها راسو او مشى خدا بيجامه ولبسها. اما هي اللي كانت لابسه داك القفيطين مشات نيشان لل dressing خدات واحد البيجامه اللي كانت في اللون الشيبي وفيها دونتيل في الكميمات اللي كانوا نصكم وكانت تحت الركبة، جاتها غزاله وكتحمق. شدات شعرها queue de cheval او بقى شي شعر طايح ليها من حدا ودنيها، ديماكيات وجهها وغسلاتو وخرجات. كانت توضات وبدات كتصلي، هو اللي بقى كيشوف فيها وهي لابسه العباية ودايره الزيف، بقى كيبتسم او حال فيها فمو حتى حس بها غادي تالي، وهو يجلس، هو يشوف فيها وقال شنو فين غادي تنعسي دابا؟ هي تقول غادي نعس هنا، وانت حتى انا غادي نعس هنا. كيفاش؟ واش غادي تنعس حدايا؟ غادي نعسو هنا، واصلا الناموسيه كبيرة، انت من ديك الجهة وانا من هنا. انا اللي بقيت غير كنشوف، حركت له راسي او عطيته الغطاء، وانا تغطيت بداكشي اللي كاين فوق الناموسيه، تكيت وعطيته بالظهر وحتى هو كذلك. بقيت المدة وانا فايقه، عييت ما نتقلب وما جانيش النعاس، درت تكيت على ظهري، هو يقول ما جاكش النعاس. حسيت بصوته زلزل الكيان ديالي. هو من ديما كيعجبني، ولكن من نهار كان كينقص مني، ونهار اللي بدا كيهضر معايا خايب من تما فحال اللي ما بقيتش باغية نهضر معاه، ما بقيتش باغية نبين له بلي انا معجبه به. عاود هضر معايا وفيقني من السهوه ديالي، هو يقول واش مازال فايقه؟ انا ليه سكت وما بغيتش نهضر، حاولت ما نتحركش، وهو يقول نعسات. صباح جديد عند ابطالنا اللي كانت متكيه على صدرو وهو معنقها، كانوا ناعسين فحال شي وحدين مزوجين ديال بصح. الشرجم اللي كان محلول وضربت الشميشه على وجههم بجوج، هي اللي بقات كتحرك ومعاه كتحرك حتى هو حل عينيه، دار كيشوف فيها، هي اللي مازال عاد غتحل تحل عينها. حلات عينها وشافت الوضع اللي هما فيه، ناضت قافزه من بلاصتها وتقدات في الجلسة وهي تقول شنو كدير حدايا؟ شكون اللي جابك؟ هو اللي جلس وقال كيفاش؟ راه البارح بت هنا، واش فقدتي الذاكرة ولا شنو؟ هي تقول ولكن كيفاش تا؟ هو يقولها كيفاش تا؟ وانتي كيفاش حتى جيتي لعندي؟ يا كنتي في بلاصتك وكل واحد في بلاصتو، شوفي شكون اللي جا عند الاخر، واش انا ولا انتي؟ انا اللي صرت طريقي بصعوبة وانا نقول ولكن انا راه كنت ناعسه باش نعرف شنو غادي ندير. من الاول ما كانش عندنا نعسو بجوجنا في نفسية وحده، انت اللي قلتي كبيرة، انا عند بالي النعسه ديالك طبيعية فحال الناس، ولكن انت يا بنتي ليا شنو؟ كيفاش بحال الناس؟ على شنو انا حيوان؟ بركة ما كل مرة تنقص مني وتهضر معايا بدون احترام. انا كنحترم وانا مربي وعارف راسي اش كندير، ماشي في حالك. شنو؟ كيفاش ماشي في حالي؟ زعما انا ما مربياش ياك؟ هو اللي قال انا ما قلتش هكا. حركت له راسي ودخلت للدوش، غسلت وجهي وتوضيت وصليت، لبست كسيوه اللي كانت في الكحل جات لاصقه عليا وتحت ركبه، شمعت شعري queue de cheval وخرجت. ما هدرتوش حتى هو ما حاولش يهدر معايا. مشيت نيشان لقيت خالتي جالسة في الصالون بوحدها، قلت لها اسمح لي يا خالتي راه انت معطلة شوية مع سيمانه كاملة كنوض بكري. هي اللي شافت فيا وهي تقول معليش يا بنتي انا راه موالفه كنفيق بكري، وهكا قريت شوية القران بعد الصلاة وصافي. ايوا مزيانه خالتي، ايوا غير سمحي لي وصافي. هي تقول ما تقوليش هكا. مشيت للكوزينه حيت اليوم السبت وما كيكون حتى شي واحد، المساعدات عندهم سبت وحد حيت انا كنكون ما قارياش. مشيت بديت كنقاد الفطور حيت كلشي واجد، عصرت الليمون او طيبت البيض، حطيت الفخوماج، حطيت الزيتون، ما خليت ما حطيت. الطويبله متوله على حقها وطريقها، قديت كلشي وعيطت لخالتي عصام اللي خرج مع الفطور. جلسنا كاملين في طبله وحده وبدينا كناكلو. هي تقول هذا الملوي ديالك، بقيت كنشوف فيها وقلت خالتي انا اللي صايبته، بصحتك كولي، يعطيك الصحة بنتي، غزال الله يعطيك الصحة، الفطور متيول. اجي علاش المساعدات ما كيكونوش سبتو لحد. انا اللي قلت لهم غير بقاو تمشيو في ال week-end، حيت انا كنقول جالسة، ولكن بنتي راه سبتو لحد خصك جلسي فيه، ماشي تنوضي طيبي وتشقاي. شفت فيها وانا نقول لا خالتي، حنايا راه سبتو لحد كنخرجوا بزاف. ايوا بصح هذه فكرة زوينة، ما عندكم ما تبقاو جالسين في الدار ديرو. او شفت في عصام، هو اللي بقى كيشوف فيا، هو يقول نعطيك الصحة مراتي، الملوي كان بنين. بقيت كنشوف فيه وقلت شكرا بزاف عصام، وهبطت راسي وكليت. بقات كتشوف فينا خالتي وبين لانيها بلي ما كاين حتى شي مشكل، وحنا منساجمين وما عندنا حتى شي مشكل بيناتنا. سالينا وجمعت كلشي وطرفتو. ناضت خالتي باش تعاوني، قلت ليها لا. عصام اللي غير فطر خرج، وبقينا غير انا وخالتي. قديت شوية وطرفت الدنيا، وجمعت داك الماعن ديال الفطور وقديت كلشي. نصبت الطاجين اللي كانت بغيت نديرو باللحم والبرقوق، درت شلايد، درت العصير، ودرت واحد التحلية. قديت كلشي ومشيت جلست حتى خالتي اللي كانت كتقرا في القران. بقينا جالسين انا وياها، تكيت عليها وهي كتلعب ليا في شعري. بقيت كنشوف فيها وقلت واش خالتي انا بصح كنشبه الماما؟ هي تشوف فيا وبقات كداوز يديها على شعري وهي تقول غزاله يا بنتي، كتشابهي ليها، ولكن العينين ديال باباك. بقيت كنشوف فيها وقلت هي انا كنشبه ليهم بجوج. هي تقول بنتي الله يرحمهم. انا اللي تنهدت وقلت الله يرحمهم، الله يرحمهم ويوسع عليهم في هذا النهار. امين بنتي امين. وبقينا كنهضروا حتى سمعت الباب تحل. نت واقفة وانا نشوفو، كنت مستغربه من الدخول ديالو وكيفاش هو معايا دابا، حيت ما مولفاش يكون هنا. تغدينا مجموعين، عصام اللي عجبو الغدا بزاف، وخالتي غير جالسة وكتشكر فيا. بقات معنا شوية ومن بعد مشات، جا عمي باش يديها بصراحة ونساتني وما بقيتش غير بوحدي. وحتى عصام فرحت مني بقى معانا، واخا انا مقلقة منه بزاف. غير خرجت خالتي رجعت دخلت بعد ما ودعتها وسلمت على عمي اللي بغا، طلبت منه يطلع ما بغاش حيت كانوا مزروبين غادي يمشيو يتعشاو عند شي ناس. يلاه سديت الباب ورجعت خديت اللابتوب ديالي وبغيت نقرا شوية، حتى حسيت بعصام جاي. شفتو لابس وقلبي اتزير عليا. بقيت كنشوف فيه ودرت راسي بحال اللي ما مسوقاش، هبطت راسي وكملت قرايتي. حتى قال ما تفهميش غلط على قبيلة، انا ما قصدتش والو، ما قصدتش بلي انت ما مربياش ولا شي حاجة. نط من بلاصتي وكلت ما عندي من نوي، واصلا راه هذيك جداك اللي رباتني ماشي شي وحده غريبة. غير هاد المرة عرف شنو كتخرج على فمك. هو اللي ما جاوبنيش وخرج وزح الباب، باينة ليه تعاصب من هاد الهضرة، ولكن ماشي سوقي فيه. ايوا بقيت غير بوحدي عاوتاني. هزيت تليفوني او عيطت لصاحبتي صفاء، يلاه صونيت عليها جاوبات ديك الساعة. الو الو عليا. نعم صفاء، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. اشنو كديري؟ والو غير كنقرا. ايوا شنو غادي نديرو في stage نهار الاثنين؟ راني قال لي بابا واحد الشركة غادي نمشيو ندفعو فيها، هكا نعيطو على علي وعلى محسن. صافي صافي، ولكن بلا ما نتعذبوا لقيت شركة غادي نمشيو عند عصام. عصام فين شفتيه؟ واش جا؟ هضري وجاوبيني خلاص، وهضري عاودي ليا كلشي من الاول حتى الاخر. غير صبري غير صبري، انا غادي نعاود لك كلشي، اصلا ما كاين حتى شي جديد، وهادشي كامل غير حيت خالتي راه كانت هنا. بديت كنعاود ليها داكشي اللي طرا. هي تقول عرفتي شنو غديري؟ فقصيه. فقصيه، بدلي الشكل ديالك، بدلي style ديالك، او وريه عليا القديمة بلي مشات وجات وحده اخرى في بلاصتها. واش كضحك عليا؟ اش غادي ندير؟ واش عارفه بلي هو اصلا ما كيكونش؟ واش نتي نسيتي ولا شنو؟ نسيت، ولكن ما تنسايش حبيبه بلي حنا غادي نديرو عنده stage، يعني غادي يشوفك ديما وما عنده فين يهرب دابا. اصلا هو ما حاملنيش، اصلا ما معمرنيش فراسو وما دايرنيش في بالو، غير كوني هانيه صفاء، ما غادي تبدل حتى شي حاجة. وشنو غادي ديري؟ ما غادي ندير والو، كل واحد غادي يدير شغله، وهادشي اللي غادي نديرو. ولكن يا صاحبتي غير تبعي هضرتي، راه غادي يولي يموت عليك او غادي يولي غير تابعك، غير سمعيني وركزي. عليا بقات كتضحك وقالت واخا استاذاتي شنو بغيتيني ندير؟ اول حاجة غادي نديرو ياك اثنين غادي نمشيو، غادي نمشيو مع علي. علي راه انت عارفاني انا ما كنعطيهش وقت، انا مرا مزوجه. واش انتي تسطيتي؟ مزوجه؟ لا باينة حبيبه باينة. فين هو الراجل اللي مزوجه به؟ كيجي للدار؟ لا. كيشوفك؟ لا. كيهضر معاك؟ لا. راك عارفه علاش كتسوليني. ايوا ما كتسميش مزوجه، غير في الوراق، ما كاين لا زوج لا والو. شوفي الا بغيتي راجلك وبغيتي ديما يكون حداك تبعيني وديري بكلامي، واخا. اوف. وبدات كتعاود ليها على الخطة وشنو خاصها دير. المهم قراتها مزيان. جا نهار جديد، جا اسبوع جديد وبداية جديدة. عصام اللي ما عاودش رجع، اما عالية اللي كانت مولفه على هذا الوضع خرجت ومشات نيشه للكليه، خدات شي وراق متعلقين ب stage وتجمعات هي وعلي وصفاء ومحسن ومشاو نيشان عند عصام الشركة. علي اللي كان حتى هو من طبقه غنية، ولكن كان باغي يعتمد على راسه، وكان حتى هو كيجي من الاوائل. دري ما غاديش نقول لكم حتى هو زوين بزاف وكاع البنات كيحماقوا عليه، ولكن هو باغي وحده اللي هي عالية. المشكل اللي ما عارفش بلي هي مزوجه وبولد خالتها. مشاو نيشان وصلوا الشركة. بطلتنا اللي هبطات من حدا علي كانت جالسة قدام، اما عصام اللي كان يلاه كارا الطوموبيل ديالو او كيعطي السوارت لهداك اللي في الباب باش يديها يكهريها، حتى شاف داك المنظر زير على القبضة ديال يديه وبقى كيشوف وهو مخنزر، ما بغاش يبين قدام الموظفين ودخل حيت كلشي كيحترمو وما بغاش يبان صغير قدامهم. مشى نيشان البيرو ديالو، بقى غادي جاي هو معصب، حتى دخلت عنده سكرتير وهي تقول مسيو عصام راه مدام عالية كتسناك هي و شي زملاء ديالها. هو اللي حرك راسو وقال خرجي هاني جاي. بقات كتشوف فيه وكان باين عليه معصب، اول مرة كتشوفو هكا حيت من ديما هو مهدن. بقى كيشوف بعيد وما عارفش علاش تعصب مني شافها وهي هابطة من الطوموبيل، ما بقى فاهم من راسو والو. ياك هو اللي من الاول ما كانش باغيها، ياك هو اللي اختار هذا الوضع. فكر مزيان او كان معصب او ما بغاش يواجهها او لا يشوفها. عيط على شادي او طلب منه باش يتكلف بكل شيء. مشى شادي باش يهضر معاهم، دار معاهم entretien وقبلهم كاملين. من بعد عطاهم واحد البيرو اللي كانوا غادي يكون فيهم كاملين باش هكا يخدموا على les projets اللي غادي يعطيوهم. صفاء اللي كانت جالسة حدا عالية وهي تقول شفت عصام ما كاينش. شافت فيها عالية وقالت شتي اللي قلت لك، راني قلت لك ما غاديش تسوق صافي، ها حنا غادي نديرو stage وشوفان ما غاديش نشوفو. هي تقول لها ولكن جيتي beau gosse، خسارة ما شافكش. عالية اللي كانت كتفتن بالزين، دايرة شعرها bouclé ولابسه واحد la chemise اللي كان في البيض مع واحد la jupe اللي كانت حد الركبة، جات كتحمق. شوية دخلت عندهم سكرتير حطت لهم واحد les dossiers و شافت في عالية وهي تقول مدام عالية مسيو عصام بغاك دابا في البيرو. هي تشوف فيها صفاء او غمزاتها. اما علي اللي بقى كيشوف او دار كيشوف محسن او خرجات مشات نيشان لعند عصام. اول مرة كتجي للشركة بقات تابعه غير سكرتير حيت ما عارفاش فين هو البيرو ديالو. وصلت دقات ودخلات، لقاتو جالس كيلعب بستيلو. غير شافها هي تقول سلام، هو اللي شاف فيها وقال جلسي. هي تقول اقول غير سلام. بعدها بقى كيشوف فيها وكيطلعها وينزلها كيفاش كانت. عجباتو بزاف. ناض من بلاصتو وهو يبقى غادي كيتمشى. هي تشوف فيه وقالت شنو مالك ياك لاباس؟ هو يقول شكون هذاك اللي كنتي جاية معاه؟ شافت فيه وقالت هذاك علي كيقرا معايا. هو يقول مزيان كيقرا معاك، ولكن علاش جاية معاه في نفس الطوموبيل وعلاش راكبه معاه؟ هي تقول كيفاش علاش؟ بغيت حنا غادي نخدمو مجموعين وهكا بغينا نجيو كاملين مجموعين، فيها شي مشكل؟ لا فيها وبزاف. راكي مراتي، واش نسيتي هادشي ولا شنو؟ هي تشوف فيه وقالت مراتك؟ انت اللي واقيلا نسيتي بلي حنا هاد الزواج هذا مزوجينو غير بالعاني وحتى شي حاجة ما بصح، ما تنساش. هو يقول واخا، ولكن لا كلشي عارفني مزوج وبيك احترميني. وقفت وانا نقول اش من احترام كتهضر عليه انت؟ كتحترمني ها مني كل مرة سهران في بلاصة وكل مرة مع. هو يقول شت اش كتقولي انتي؟ فين كتكون؟ ياك عارفينك مزوج. يلا هضر انت، فين كتمشي وفين كتكون وفين كتبات ومع من؟ او لا انت ما يهضر عليك حتى واحد وانا تخليها في حياتي اسيدي. لا ما تدخل فيا ما ندخل فيك، وهكا نعيشو هانيين. نعيشو هانيين. لا هي لا عرفتي اش كديري، وحتى انت ماشي غير انا راجل وندير اللي بغيت، وحتى انا فحالي فحالك ندير اللي بغيت وماشي توقف فيا وما تخليش في حياتي، واش مفهوم؟ وحتى هاد ال stage هذا ما بقيتش باغية ندير. لا عطاتو بالظهر وبغات تخرج، هو اللي شدها من دراعها وزير عليها. هي اللي شافت فيه وقالت طلق راه دريتيني. هو يقول اخر مرة ما تكمليش معايا الهضرة وتعطيني بالظهر. هي تقول انا ساليت هضرتي. هو يقول وانا مازال. stage غادي ديريه هنا وسيري عاودي قراي داكشي اللي سنيتي عليه. اشنو كيقول؟ ما جاوباتوش وخرجات مشات نيشان الحمام، غسلت وجهها وبقات كتشوف حاسه براسها معصبة، ما عارفاش باغية تخرج باغية تمشي من هنا، ما بقاتش باغية تهضر مع حتى شي واحد. مشات نيشان بغات تهز ساكها، هي تشوف فيها صفاء وقالت فين غادا صاحبتي؟ جلسي خصنا نكملوا هادشي، انا غادا خصني نمشي، خالتي عيطات عليا. صفاء لي عرفات بلي فيها شي حاجة، ناض علي من بلاصتو وهو يقول انا غادي نوصلك. شافت فيها عالية ورجعت شافت في صفاء وهي تقول لا بقاو خدامين انا خصني نمشي، ماشي مشكل كاين اللي غادي يديني. حرك ليها راسو وقال واخا اللي بغيتي وجلس. مشات نيشان وخرجات. اما هو اللي كان خارج من البيرو ديالو حتى شافها غاده معصبة، قرر يخليها على خاطرها ومشات نيشان الجنب البحر. بقات كتمشى من بعيد، كان حاضيها هو اللي تبعها، عرفها بلي مقلقة بزاف وما قدرش يخليها تمشي هكاك، بقى غير تابعها بعد ما وصى شيفور يوصلها. بقى حاضيها حتى حست براسها تكلمات شوية. انا اللي خرجت ما غاديش نقول لكم بلي هادشي اللي وقع ما قلقنيش، ولكن قلقني بزاف ما عرفتش علاش. شنو واش خصني نكون فرحانة زعما ولا كيديها فيا او فحال اللي غار عليا ولا شنو، ولا فهادشي اللي كنحس به ما عرفتش. ما عرفتش علاش انا كنحس هكا. خصني نمشي للدار باش نرتاح، كنحس براتي غادي يطرطق. مشيت لقيت شيفور مازال كيتسنى، بقيت كنشوف فيه حيت قلت له يمشي، ولكن صافي ركبت وصلني للدار. غير دخلت مشيت نيشان لبيتي وسديت عليا، بقيت غادا جاية في البيت، توضيت وصليت وطلبت الله ينور طريقي ويدير ليا شي باب ديال الفرج. بقيت كنقرا القران حتى صونت عليا صفاء، جاوبتها وانا نقول oui صفاء. بقات كتسول فيا على داكشي اللي طرا، بديت كنعاود ليها كلشي. هي تبقى تضحك وقالت واش نتيا مسطيه عليا؟ اشنو قلت لك؟ قلت لك راه غادي يموت بالفقصه. ايوا صافي دابا كل نهار بقيت تمشي مع علي. هي تقول شنو؟ واش انت باغي تزيد عليا المشاكل؟ انا يا ربي تهنيت، بغيتيني كل نهار نبقى ندير هكا وال stage ما نعرفو منين داز. هي تقول لها صفاء ايوا الا بغيتي ايوا خلي هادشي صافي، بقاي تخرجي مع علي ودخلي مع علي ونمشيو نتغداو مجموعين، بقاي انتي وياه كتهضروا باش هكا يزيد يخليه يغير، وهانتي كلشي غادي يبان ليك، وحتى غادي يجي عندك ويقول لك انا كنبغيك وكنموت عليك وما بغيتش نتفارق معاك. هانتي وعرفي اش كنقول لك وقولي صفاء قالت. عالية اللي بقات كتموت بالضحك وقالت صافي صافي بركة ما تحلمي، يلا خليني راسي غادي يطرطق عليا، غادي نتكا شوية. واصبحنا واصبح الملك لله. فقت وانا كنتكسل غير تفكرت داكشي اللي طرا البارح. جمعت تغوبيشه ديالي، نضت ومشيت غسلت وجهي وتوضيت وصليت صلاتي وطلبت الله يدوز هاد النهار على خير. لبست حوايجي اللي كانوا عبارة على واحد الكسيوه في الزرق، كانت مزيره من الفوق غدا وكتوساع، كانت كلوش. لبست معاها سنيديله في البيض وجمعت شعري، درت من البارفان ديالي، درت ميكاب خفيف وهزيت ساكي وخرجت. مشيت نيشان لقيت المساعدات كلشي حطوه والطبله ديال الفطور واجدة. يلا جلست غادي نفطر حتى تفاجأت بعصام خارج من البيت. بقيت غير كنشوف ما هدرتوش، بديت كنفطر او انا ساكته حتى وقف حدايا وهو يقول صباح الخير. هزيت فيه راسي وانا مستغربه وانا نقول صباح الخير. بقيت مكملة فطوري او غير ساليت هزيت ساكي وبغيت نمشي، هو يقول فين غادا؟ كيفاش فين غادا؟ غادا للشركة. شركة؟ جلسي حتى نكملو غادي نمشيو انا وياك. انا ساليت وغادي نمشي، قلت لك غادي تمشي معايا من اليوم، انا اللي غادي نديك. ولكن من امتى وانت يا كتبات بعدا هنا في الدار؟ كيفاش زعما تبدل كل شيء؟ ما فهمتش. هو اللي بقى كيشوف فيها وقال المهم من اليوم غادي يتبدل كل شيء، غادي نرجع للدار وغادي نبقى نديك، اصلا هذيك هي طريقي. كمل فطوره وخرجنا. ركبت في السيارة ما هدرتش معاه وحتى هو ما هدرش معايا. يلا وصلنا، وقفت سيارة قدام الشركة، بغيت نهبط هو يقول انا بغي الحصيرة في الشركة وقولي هادشي لصحابك. انا اللي قال لي هكا وانا ندور كيفاش زعما احترام؟ علاش حنايا قلع الترابي ولا شنو؟ هو يقول انا ما قلتش هكا، ولكن من الاحسن يعرف كل واحد الحدود ديالو. واخا سي عصام، اصلا هادشي شرحوا لينا في الاول، ما تحتاج كل مرة تعلمني الدروس. يلا هبط من السيارة، هي تبان ليا صفاء هابطة مع محسن وعلي. غير شافوني انا زدت لعندهم، سلمت عليهم او سلمت حتى على الدراري. ديك الساعة قدرت لقيت عصام كان يخنزر فيا، ما تسوقتش ليه، اصلا ماشي هو اللي غادي يجي وريني كيفاش غادي نتعامل مع صحابي وكيفاش غادي نسلم عليهم. ادخل الشركة، هي تقول لي صفاء ويلي ويلي على عصام، عرفتي شنو؟ راه كان غادي ياكلك بعينيه. هزيت ليها كتافي وقلت وانا مالي، خليه. بديت كنعاود ليها داكشي اللي طرا اليوم، هي تقول ايوا واش قلت لك، ها هو بدا كيتقادو شي الطريق، ايوا زيدي يلاه ندخلو. دخلنا وبقينا خدامين في كاع دوك الشي اللي عطاونا نجربوا احداث قصتنا. انا وعصام اللي ديما كنمشيو بجوج للشركة، علي اللي عرف بلي عصام هو ولد خالتي وراجلي في نفس الوقت. من تما ما بقاش كيلمح ليا كاع بالاعجاب ديالو، وصافي فهم او احترمني. صفاء لي ديما كتزعمني باش نخلي عصام يغير عليا، او قدرت ندير هادشي. كنشوف الغيرة ديالو في عينيه، او باين بلي حتى هو معجب بيا ماشي غير انا. المهم صفاء ليها الفضل كبير في هادشي. انا وصفاء ولينا في بيرو واحد، اما علي ومحسن ولاو في بيرو حدانا. فرقونا وعرفت هادشي كامل غير من راس عصام، راه انا عارفاه. وليت كندوز بزاف ديال الوقت معاه، وحتى من السبت لحد ولا كيبقى كيفطر ويتغدى معايا ويرجع باش يتعشى، وبعض المرات كنمشيو عند خالتي. دابا شهر باش بديت stage عنده. صراحة تبدلوا بزاف ديال الحوايج ولفتو بزاف، ولينا باغيين نشوفوا بعضياتنا ديما. واخا ما عمره ما قال لي شي حاجة، كيتعامل عادي وكنهضروا غير في الامور ديال stage، ولا كان شي حاجة مهمة وصافي ديال الدار. اما شي حاجة من غير هادشي ما عمرو جبد معايا شي موضوع، وما عمرنا هضرنا في شي موضوع. الحمد لله انا فرحانة بزاف، ما عرفتش علاش. واخا ما عمرو قال شي حاجة، ولكن حاسه بشي حاجة كتخليني فرحانة غير مني هو حدايا. اليوم نهار جديد، نهار السبت. كنت في الكوزينة جالسة كنقاد الفطور، حتى حسيت بشي واحد وقف حدايا. قدرت ولقيت راسي قريبه منه، بقيت كنشوف فيه وحتى هو كيشوف فيا. هو يقول صباح الخير، انا اللي ابتسمت ليه وقلت صباح النور. هو يقول شنو موجده اليوم؟ بدا كيسول فيا وانا بقيت متلبكه حيت كان قريب مني بزاف. شفت فيه وقلت اليوم صايبت واحد الحريشات صغار بالزيتون و صافي، واحد الكيك والعصير وداكشي الاخر من كان عندي. حرك ليا راسو وبقى كيشوف فيا، تكى على الحيط وهو كيطلعني وينزلني. كنت لابسه واحد السروال ديال الكتمه مزير عليا واحد تيشيرت بيض. انا كنت حشمت حيت كيسحب لي مازال ما يفيق، وما كانش عندي الوقت باش نبدل حوايجي. بقيت دايخه وهو حاضيني. شفت فيه وقلت ايوا مني واقف واقف ودمعي كتباصل الطابله. هو اللي شاف فيا وقال واخا نديهم، علاش لا، نعاون مراتي. هذيك الساعة حسيت بالارض تلفات وظهرت بيا، وانا نقول شنو؟ هو يقول نعاون مراتي او لا حنا ماشي مزوجين. ما جاوبتوش. قديت اتاي وديت صينية، هو كان حط كلشي فوق الطبلة. جلسنا كنفطرو، ما بغيتش نشوف فيه، غير كنشوف فيه كنطاف. بقيت كناكل وهو يقول يعطيك الصحة، جاو زوين هاد الحريشات، بقي ديما ديري ليا منهم. شفت فيه وقلت ديما ما تنساش باللي قريب خصنا نهضروا مع خالتي على الموضوع ديال الزواج، وخصنا نشوفوا شي حل، ما غاديش نبقاو هكا. هو يقول شنو؟ هادشي راه فايتني هضرنا فيه. المهم ديك الساعة ما تخافش، غادي نعلمهم لمراتك. وبقيت كنبتسم، بغيت نفقصو، بغيت نبين له بلي انا ما مسوقاش ليه. هو يقول اش كتخربقي انتي، انا باغي نبقى معاك وهادشي ما كيهمنيش، او ما غادي تعرف الوالدة حتى شي حاجة على زواجنا ولا هادشي اللي حنا فيه. ولكن شفتك انت مرتاح هكا، انا ما مرتاحاش. انا حتى انا عندي حياتي، بغيت نكمل قرايتي، بغيت ندير بزاف د الحوايج، ولكن شكون هضر لك على القراية؟ القراية راه كتقراي. ولكن حياتي الخاصة واش ما غاديش تكون عندي؟ غادي نبقى ديما مربوطة معاك. راه ضروري غادي يجي النهار اللي غادي نتفرقوا فيه، غير مسألة وقت وصافي. ونضت من بلاصتي، درت فيه وقلت وانا كنحاول نبدل الموضوع، نجيب لك عصير معايا. هو اللي شاف فيا وقال شنو؟ كيفاش غادي نتفارقوا؟ واش انا جبت معك هذا الموضوع؟ ولكن اصلا هادشي معروف، علاش غادي نجبدوا الموضوع ديالو؟ المهم انا قريب بغيت نهضر مع خالتي وغادي نعاود ليها كلشي، وغادي نقول ليها بلي زواجنا ماشي ديال بصح، هكا نرجع نعيش معاهم في الفيلا وانت خذ راحتك. انا توقف وخلعني بدوك الشوفات ديالو، جا قدامي وقال شنو؟ ما سمعتش عاودي؟ وانا نقول داكشي اللي سمعتي راه مفهوم، ما كاين لاش دير راسك بلي ما فاهم والو. انا غادي نرجع للفيلا وغادي نقول لخالتي بلي هادشي كامل وهاد الزواج ما منو والو، راه حنا عمرنا ما كنا مزوجين ديال بصح. هو يقول شت، هاد الهضرة ما بقاش تقوليها، انا وياك مزوجين. او مزوجين ديال بصح. ولكن اش كتخربق انت؟ من امتى حنا كنا مزوجين؟ من امتى انت كنتي راجلي ديال بصح؟ هذا شهر دابا باش جيتي للدار صافي وليتي كتحسبنا حنا مزوجين. كانت غير مسألة وقت وصافي عالية. دابا كنظن بلي جا الوقت باش نكون انا وياك بزوج. وانا هذيك الساعة بدا كيصوني التليفون ديالو، بطلتنا اللي تلفتات هي تبان ليها سهام، دارت شافت فيه وطلعات ونزلات وهي تقول جاوب جاوب. بعدا حسيت بقلبي كيتقطع ديك الساعة. مشيت للكوزينه كبيت كاس ديال العصير ولكن ما قديتش نشربو، ما قدرتش يدوز ليا، بقيت غير واقفة وساهيه شوية. وانا ارجع فكرت قلت بلي ما خصنيش نبين له بلي انا تقلقت. مشيت وجلست كملت فطوري. بغيتو امتى يخرج من الدار، خرج وما عطى حتى شي تفسير. انا كنت كنحس براسي بلي ماشي هي هذيك، كنحس بلي قلبي كيتقطع، بلي باغية نبكي، باغية نغوت. صراحة ما حملتش راسي. عيطات ليها صفاء، بقينا كنهضروا وعاودت لها هادشي اللي طرا. بقات كتصبر فيا وكتقول لي يمكن شي وحده كيعرفها اولا صديقه ديالو، ماشي ضروري تكون بيناتهم شي حاجة، ولكن هادشي كامل ما قدرش يطفي ديك النار اللي في قلبي. بقينا كنهضروا، بقات كتهضر معايا وكتلف معايا الوقت حتى وصلت العشية. بقيت غير في بلاصتي ما درت والو حتى الغدا ما قديتش نديرو. شوية سمعت الباب بلي تسد، بقيت جالسة في بيتي وما بغيتش نهضر. سمعته كيعيط لي وما جاوبتوش، حتى سمعت دقان في الغرفة ما بغيتش نجاوب دغيا. من بعد فزكت وجهي وهزيت فوطه درتها فوق راسي، حليت الباب وشفت فيه وانا نقول مالك ياك لاباس؟ هو يقول اسمحي لي كنتي في الدوش. قلت له شنو بغيتي؟ هو يقول واش تقدري توجدي راسك، خصنا نخرجوا. كيفاش؟ ما فهمتش فين غادي نخرجوا، انا راسي دارني ما فيا ما نخرج. هو يقول واخا صافي غادي نعيط للوالده نقول باللي عليا ما بغاتش تجي راه عيانه. وانا نشوف فيه وقلت شنو؟ واش خالتي اللي معيطه لينا؟ حرك لي راسو وانا نقول صافي انا غادي نوجد راسي وغادي نجي. بقيت مده وانا في الغرفة ما بغيتش نخرج دغيا، بقيت غير جالسة كنتلوى. درت سيشوار او بينت بلي راه كنشف شعري، قديت شعري او درت ميك اب اللي كان زوين، درت واحد العكر اللي كان في البوردو، ولبست سريوي اللي كان في البيض والفوقاني ديالو كان سروال اللي واسع وزوين بزاف، ولبست صبيبيط اللي كان حتى هو في البيض، درت des accessoires في ال doré وشديت شعري الفوق. درت البارفان ديالي وخرجت. ما لقيتوش، بقيت كندور عينيا، هو يبان لي خرج من بيتو، بدل حوايجو ولبس شوميز في البيض مع سروال جين وبلغينه بيضاء. بقيت كنشوف فيه، طلعت ونزلتو او درت، ما بغيتش نكمل فيه الشوفه، اما هو اللي بقى كيشوف فيا او زاد لعندي وقال جيتي زوينة بزاف. شفت فيه وقلت شكرا. خرجنا بجوج، ركبنا في السيارة، بقينا غاديين واحد ما كيهضر مع واحد حتى لواحد شوية، وانا ندور وقلت ولكن هذه ماشي هي الطريق، فين غاديين؟ هو يقول غادي غير ناخذ شي صخرة ومن تما غادي نمشيو. نسيت ما وصفتش ليكم عصام، خليني نوصفو ليكم. المهم هو قلده، ما غاديش نقول لكم بلي خايب، هو زوين بزاف صراحة. انا عجبني من اول مرة شفتو فيها، حجبانو اللي كحلين او انيفو مقاد، عنده لحية مطراسيه او شعره كحل، هو زوين بزاف، ابيض وطويل وكتافو عراض، جسمه رياضي. وعلاش لا، هو ديما كيدير رياضة ومواظب عليها وكياكل اكثرية الاكل الصحي. هذا هو عصام. المهم انا اللي بقيت كنساهيه حتى حبس قدام واحد الكافي، بقيت كنشوف فيه وقلت ولكن حنا علاش جينا لهنا؟ ما فهمتش. هو يقول غير يلا دخلي، يلا غادي ننزل من الطوموبيل، حتى شفت عاوتاني ديك سهام كتصوني عليه، ما عرفت شكون هي او ما عرفتش شنو بيناتهم. زدت تفقست وانا نقول ولكن دابا غير قول لي علاش غادي ننزل. ما هضرش معايا، هبط من السيارة وداز عندي، حل الباب وجرني. هو يقول اجي نقول لك نوريك غير شي حاجة ومن تما نمشيو. بقيت تابعاه، بغيت نحيد يدي من يديه ولكن ما بغاش وزير عليا، بمعنى هداي. بقى غادي مدخلني لديك الكافي اللي يلاه تحل الباب ديالها، وهي تبان ليا ما كاين فيها حتى شي واحد من غير الارض اللي فيها الورد، الشمع وكل شي مقاد، الطاولة اللي كانت رومانسية. شفت فيه وانا مستغربه هادشي، وانا نقول شنو كيعني هادشي؟ هو اللي بدون سابق انذار هبط على ركابيه وجبت واحد الخاتم من جيبو او حلو، كان خاتم. وانا نقول شنو هادشي؟ هو اللي ناض واقف وقال واش تقبلي تزوجي بيا وهاد المرة ديال بصح؟ انا اللي تصدمت، قلبي بقى كيزدح وقلت شنو؟ كيفاش زعما؟ هو يقول عالية كنبغيك بزاف. في ديك اللحظة البنات ما غاديش نقول لكم بلي كنت فرحانة، اكثر حاجة كانت فيا هي الصدمة. قلت له شنو؟ ولكن ما فهمتش، واش كتضحك معايا؟ واش كاين شي واحد هنا؟ واش كاين شي واحد هنا؟ بقيت كنغوت غير بهذا الشيء، ما بغيتش نستوعب داكشي، ما قدرش داكشي يدخل لي في دماغي. واش عصام كيبغيني انا؟ لا. بقيت غير مصدومة واقفة. هو يقول واش غادي تخليني هكا؟ ما غاديش تجاوبي؟ شنو غادي نقول؟ ولكن انا ما عارفاش شنو غادي نقول، وما عارفاش واش هادشي بصح ولا لا. وشكون ديك سهام اللي صونات عليك؟ هو يجبد تليفونه وصونا نيشان على النمرة ديال سهام. ديك الساعة هي تقول مسيو عصام واش قربتي للبلاصه؟ هو اللي قال صافي راني وصلت، شكرا بزاف، شكرا بزاف يا سهام، حيت خدمتي من وراء الوقت ديال الخدمة ديالك. لا ماشي مشكل، شكرا بزاف وكنتمنى يعجبك هادشي. لا عجبني، شكرا بزاف. اقطع الاتصال. انا اللي حشمت وبينت باللي راني غرت، درت وبقيت كنحك في عنقي. هو يدور عندي وقال واش غادي نبقاو هكا؟ يلا هضري، شنو غادي توافقي على الزواج؟ انا اللي بقيت كنشوف فيه وقلت ولكن راه حنا مزوجين، شنو غادي نوافق؟ ولكن هاد المرة ديال بصح واش غادي توافقي؟ انا اللي حشمت وهبط راسي، هو اللي طلع ليا راسي بيديه وهو يقول عليا كنبغيك، كنبغيك عليا، وباس ليا يدي. بقيت كنشوف فيه وانا مصدومة، هو يجرني لعنده وعنقني. ديك الساعة كنحس بشي حمل طاح وما بقيتش هازاه على كتافي. زدت لعنده وزيرت عليه وقلت كنبغيك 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 يا عصام، كنبغيك بحال ما انت كتبغيني. هو اللي بعدنا عليه وقال واش بصح؟ اذا موافقة. حركت له راسي وابتسمت. هو اللي جبد داك الخاتم وركبوا ليا في صبعي. بقيت كنشوف فيه وقلت واش دابا حنايا ديال بصح مزوجين؟ هو يبقى يشوف فيا وقال من اليوم انتي مراتي ديال بصح، من اليوم انتي هي حياتي، انتي هي كلشي عالية. انا كنشكر الوالدة بزاف باش زوجاتنا، ما كنتش عارف شنو غادي ندير بلا بيك وكيفاش كنت غادي نكمل حياتي وانتي ماشي معايا. صراحة عمري ما حسيت بطعم الحياة وانتي ماشي معايا. ما غاديش نكذب ونقول لك ما عمر شي وحده ما كانت في حياتي، ولكن ما عمري حسيت هاد الاحساس وانا مع غيرك. اي حاجة زوينة كنحسها معاك عليا، شكرا لوجودك معايا. ديك الساعة تعلقت فيه، علقته وتقربنا لبعضياتنا. اول مرة كان احساس زوين بزاف، كان شعور ما عمري حسيته وما عمر شي واحد خليته يدخل قلبي من غير عصام. وكانت هذه هي البداية ديال قصة حب عصام وعالية. كنتمنى القصة تكون خفيفة وظريفة عليكم، كنتمنى تكون عجباتكم، وشكرا لكم وبسلامة عليكم حتى القصة الجاية إن شاء الله.